بسم الله الرحمن الرحيم. وفي مشارف انني نمشي ان شاء الله الى نادي الاهلي، كنبغي انني نشكر جميع ساكنة الدفاع الجديديه عامه، وخصوصا جمهور الدفاع الحسني الجديدي اللي قدم لنا دعم كبير. كنبغي نشكر اي واحد ساعد باش يكون وليد ازارو في هذه المرحلة هذه. كنظن ان غتبقى ذكرى زوينة في المدينة الجديدة ان شاء الله. وبالنسبة لهذا راه تبقى فريق الام، حتى هو عطى اللبسه ديالو باش يكون وليد ازارو في هاد الصورة هذه. كنبغي نشكرهم بهذا المنبر هذا ونشكر اي واحد قدم لي الدعم ان شاء الله.